اول ما دخلنا بقى ومكتوب اولمبيك فيليج سنغافور 2010 دي بالنسبه لنا ابتدينا اللي هو كل واحده فيها اكسايتمنت مش عادي. واحده صاحبتنا اصلا كانت معايا بدات تعيط طبعا لو مش مصدقه. انا في الحاجات دي بارده جدا، انا تنحت بس بقى. هو ده البرنامج، هو ده. جيسي او جيس او بقى اختصارا خالص جي. انا بمرن في بيفت function training و PT as person training و I'm an ex-rhythmic gymnast Olympic champion. مرتاحة جدا بجد يعني مش متعودة بس حاسة ان انا على ورق. خلي بالك الحاجات دي من امريكا مستوردة يعني. ابو غالي ابو غالي دولارز اخضر برنت. جس يس اللي هي ايه جاسينث لا جاسانت. جاسانت. طب انا اديكي بقى مفاجأة عمرك. ايه انا اختي لا اسمها ما جاسانت. تهزرش. يا انت سلام. الوحيدة ايه ده ever. هو انا ليه ما اعرفش انا اول مرة في حياتي اسمع ان في حد نفس الاسم. انت الوحيدة ever اللي شفتها اللي اسمها جاسانت زي اختي وبتتكتب بالظبط زيك. اختك اولمبيكيه فشلنا في الموضوع. حاولت تبقى اولمبيكيه كانت بتلعب جمباز او جيمناستكس. للاسف لا. يبقى جاسينت اسمها نفس الاسم يعني. انا الموضوع ده بالنسبه لي انا يوم انا ما شفتهاش خالص. انا كله باسانت جيسيكا بس ما فيش جاسانت بنفس السبيلنج. يعني ايه بقى جاسانت؟ هو اسم تركي بس بالفرنش. صح اسم الوردة بالفرنش. يس ايوه معناه ايه برضه؟ اتس ا فلاور عامله زي عنقود العنب كده. الله والله مش بهزر. شفتي كريم جاب لك نعناع النهارده. بصي انا قلت لكريم النهارده قلت له عايزين زرع. كان اسمها شفت بقى كذب بتجاملك اقسم بالله. لا اصل بالظبط الحوار ده حصل كالاتي. قلت له هات زرع عشان عايزين نحط بتاع. قال لي انا جبت لك 2. فانا بقى قاعد متاهب هشوف بقى هنا نخله وهشوف هنا حوار. لقيته داخل عليا بنعناع بس فكره جديده فحلوه اوريجينال حلوه. أيوة فبقول له انت عارف ان دي نعناع؟ قال لي اه طبعا. قلت له طب انت جبتها ليه؟ قال لي عشان احلي ريحه الاوضه. ده طبعا اي ظرف لانه مفيش حاجه اسمها كده. لان عاده الزرع انا بتكلم بجد دلوقتي النعناع والحاجات دي عشان تشميها لازم في مؤاخذه تخبطي عليها تطلع ريحتها تمام. فاحنا دلوقتي حطينا عشان نحطها في الشاي غالبا عشان لو حد عايز يشرب ايوه شاي. دلوقتي الجست لما يبقى عايز يشرب شاي نطلع له نعناع فريش. بجد جاي تهزر والله العظيم. والله نعناع فريش اون ذا سبوت. جوسة اورجانيك. اولمبيكس. انتي واحده من كام حد من مصر راح الاولمبيكس؟ يعني كبنات in general احنا التوتال مش كتير. يعني I don't know the exact number بس احنا مش كتير. يعني بتبقى مثلا مش كل Olympic Games كمان بيطلع فيها يعني a champion بنت. usually بتبقى معظم الحاجات بنات بتبقى أولاد يعني. جودو بقى بالظبط كاراتيه شيش. يعني شيش كان فيه قبل كده برضه بنت. وانتي رحتي الاولمبيكس جيمناستكس ايقاع ريتميك جيمناستكس اللي هو ايه بقى؟ اوكي هو جمباز ان جنرال في 2 تايبس. في الجمباز الايقاعي والجمباز الفني. الجمباز الايقاعي ده اللي انا كنت بعمله اللي هو بتبقى عباره عن 4 روتينز. والروتين بتبقى عباره عن جمله مده دقيقه ونص. بنلعب بكذا اباريتس بقى كذا اداه. يعني في حبل بنسميها جمله. ده اللي هو المزيكا يعني بتبقى مزيكا متمنتجه على دقيقه ونص والكوريوغرافي بتاعتها شغاله طبعا كومبوننتس معينه كجمباز وايز وكده. لازم تكون موجوده elements throws artistry executions وحاجات كده. بيرموا كوره في الهواء بتنزل. أيوة بالظبط. والشريطه بالظبط. يعني هي حبل طوق كوره شريطه والصولجان. انا بعرف العب الصولجان.
الصولجان ده صعب قوي. ده اصعب واحد. انا وانا صغير كان اسمي بيسو الصولجان. ليه؟ لانه بيعرف يلعب صولجان، اجمد واحد صولجان. اللي هو اني اللي هو الصولجان أنهي مش ده؟ محتاجه شرح. الصولجان اللي هو في منه عايزين في اتنين الاديت ده. نبقى نحط صولجان. فوق كل واحد صولجانه او نعناع يعني. لو في التفاهه يا احنا منعنع. ملوك. طيب بس النوع التاني بقى الجمباز الفني ده اللي هو basically ممكن بنت او ولد يلعبوه. it's more about strength. بيبقى بقى اللي هو حصان حلق متوازي، الرينجز اللي بتتمسك دي مثلا لما تلاقوا اي ولد بيجري وبيعمل سمر سورد ده اللي هو شقلبة الفني. والحاجات دي، ده الفني. حصان حلق يا مان. صح حلقة فعلا. على فكره انت مالكش في طب الاولمبيكس انا ما كنتش يعني الايقاعي ما فيهوش ما ولاد. فيهوش ولاد. عشان عنصريه. دي كويس عنصريه. based on flexibility, agility work. It's a very graceful sport. It's mainly for girls in general. ما ينفعش ولد يدخل مش هتلاقيها مش راكبه. بس غريبة أنا يعني زي مثلا السكيتنج، الرقص على السكيتنج في ده وفي في ده. ولاد وبنات. دي لا غريبة دي قوي. ما فيهاش يعني انا لما قلت بيسو صولجان دي كانت مش حاجه. لا ممكن تمام. تبقى صولجان في ممكن بقى السيرك، في مش لازم مسك محمد آه. الحي. عادي تتعمل برضه. لحقتوني. طب بقول لك ايه، دلوقتي انت اتسالتي كتير فشخ منك ومن صحابك ومن انترفيوز وبتاع على ان انت رحتي الاولمبيكس وكده، وانا متاكد ان كريم هيسالك حاجات في الدبث بتاع الاولمبيكس، بس انا اهتماماتي مختلفه تماما. دلوقتي وانا عندي 8 سنين رحت بطوله عالم للانديه، كنت بلعب هاندبول اوكي. انا والفريق بتاعي في هليوبلس، وسافرنا الدنمارك. انسي البطوله كان شكلها عامل ازاي، اللي حصل ثرو اوت البطوله هو ده اللي انا مهتم بيه، اللي هو محدش يعرف عنه. مثلا احنا كانوا قاعدين في مدارس زي دورمز كده، مدرسه او فاتحين الفصول اكشلي وشايلين الديسكات وجايبين لنا مراتب وبتاع، وكلنا نايمين احنا بقى وسويسرا ويعني كل بلاد العالم، يعني مش عشان احنا مصريين فنايمونا على مراتب كل على الارض. الديليجيشنز المفروض تبقى مع بعض. ديليجيشنز كل الديليجيشنز. بس كان في حاجه لفتت انتباهي، ان احنا لما كنا بننزل ناخد دش في الفستير. ما كنتش متوقع ان هيجي السؤال. انت عارف اللي جاي. فجأة القصة خدت تويست معين. انا تويست مختلف. صولجان المهم تويست. لما نزلنا نخش يعني ناخد دش وكده، فاكتشفنا يا باشا ان الفستير اللي بياخدوا فيه دش عباره عن دوريه كده كبيره وتشاش كتير ومفيش فواصل. كنت حاسس ان في تويست جاي. فاحنا كانت مشكلتنا ان احنا مش عارفين ناخد التشاش امتى، لان عندنا فرق كتير قوي وكله اوروبيين بينزلوا يستحموا قدام بعض، واحنا مصريين عندنا الكبرياء والوقور وكده. فما كناش بنعرف نعمل ايه، فساعات كنا بنضطر ننزل 4 الفجر عشان ناخد دش وننشف من البرد في الدنمارك، عشان ابقى انا لوحدي باخد دش في نص 12 شاور حواليا. وكان في بقى اولاد وبنات وكده، فكان الموضوع فيري ديستربنج يعني. حمام كومن مش حمام، هو كان فيستير زي يعني السجن. بس كومن. ما هو غريبة دي. كومن. لا عارفه ليه غريبه؟ لان كمان الفرق كانت ميكست. ايه ده؟ يعني احنا كنا اولاد بس، كنا بنلعب مثلا الصين كان ولاد وبنات. ايه ده؟ والهاندبول از فيري اجريسيف، يعني از 1 تو 1. ايه بس انا عمري ما سمعت عن ان فريق هاندبول عامه ميكس بنات وولاد. بالظبط، احنا غالبا عشان كنا تحت سن معين فكان عادي. فاحنا خسرنا ليه بقى؟ اوكي. عشان الفريق الصيني اكتشف ان كل ما تيجي بنت تخش مفيش حد من الولاد بيروح يصدها، لان هو عشان تصد واحد في الهاندبول بتمسك ايد هنا كده وايد في الايد. وكل ما تيجي بنت تخش تاخد بنت نقوم كلنا عاملين كده مش احنا متربيين. فلبسنا او تخش كده. فجينا في السيمي فاينل او تخش كده. فجينا في السيمي فاينل مش هتشوطوا. ام فريق الصين نزل اللعيبه كلهم بنات. ما تهزرش. شيلنا قبح بقى. بقول لك كده كنا نازلين قدام السعوديه والله من المستهل يا كوتش، اقسم بالله من المستهل يا حبيبي مسكها مش قادر يا كوتش. فاهم؟ الاولمبيكس بقى كانت عامله ازاي؟ بس هو انا بس معلش قبل ما نخش في الاولمبيكس انا القصه دي اعمل لها انبيكينج. لا انا اعمل لها انبيكينج بعد بس. فبالنسبه للاولمبيكس يعني كانت عامله ازاي؟
يعني اولمبيكس فشخ بقى، وانا رايح الاولمبيكس وبتاع، وانا اجمد واحده في اللعبه دي في بص، هو العالم، انت بتفضل بتتعاملي المعامله دي ولا؟ بس هي هحكي لكم بالظبط البروسيس كان ماشي ازاي. هي المفروض ان كله بيبقى في الاولمبيك فيليج. فاحنا مبدئيا اول ما وصلنا كل واحد اخد موبايل فور فري هديه بسيم كارد، ده سبونسرز دي شكلها سبونسرز. بفيزا كريدت كارد عليها البراندنج بتاع الاولمبيك جيمز وكل حاجه. و you can actually use it بقى في اي حاجه، تاكسي، اكل، يعني هما الاولمبيكس الفيدريشن مدياكو فيزا كارد فيها فلوس؟ تهزريش والله اصلا تجيبي اللي انت عايزاه. ممكن تروحي تجيبي LCD سكرين يعني. ما انت عندك منين تجيبي؟ منين؟ من الاولمبيك بتاع ولا من البلد؟ هو الاولمبيك فيليج وبره. بس الاولمبيك فيليج دي طبعا هتلاقيها حاجه يعني متوحشه. ما كانت خطيره بقى طبعا. يعني. وفي ليميت؟ انا اسف ان انا بسال على حاجات يعني تافهه جدا، بس خالص. بس في ليميت للفيزا كارد؟ ايه ده؟ هي لغايه فتره الديوريشن بتاعت الاولمبيك جيمز نفسها. ممكن تروحي تتجهزي، ممكن تجيبي يعني فيسبا مثلا. انا المفروض هي معايا، انا ممكن اوريها لكم اصلا بس طب معلش، ولسه بصرف منها لحد النهارده. خلاص بالظبط. انا خارجه بيها بالليل. يلا يا ولاد عزمكم على العشاء. لا هي خلاص اول ما الديوريشن بتاعت الاولمبيك جيمز كلها بالايام خلاص خلصت خلاص. يعني هم عاملينها by the date of ending the games نفسها. بس ملهاش ليميت ولا انتي عشان كنتي يعني موزونه موفره وعامله حساب يعني honestly ما اعرفش طبعا كان محطوط فيها قد ايه، بس احنا كنا 5 طالعين 6 actually. لا كلنا عادي جدا نصرف منها اي حاجه. واو. باكيت ماني، لما كنا بننزل فود كورت whatsoever محتاجينه بنجيب منها يعني. transportation even though inside the Olympic Village transportation كلها متظبطه، بس بره كنا بنستخدمها. طب وايه بقى غير الفيزا كارد؟ دي كانت اول حاجه هي والموبايل. بعد كده بندخل بقى عاملين like a huge زي بوت كامب كبير قوي، كله booths from each country already participating في الأولمبيك جيمز. وكل بلد البوث بتاعتهم فيها بقى like a game that's related to the traditions أو the identity of this country مثلا، أو الculture mainly بتاعت البلد دي. بس في كل game actually لما بتكسب هما كانوا بيدينا like زي letter كده عليه map للجيمز دي and that you can في الآخر تكسب مثلا cover للموبايل. ممكن تكسب دريم بارك. دريم بارك سنغافورة. It was very entertaining يعني. بتبقى حاجات كلها related طبعا كان في ايكون معين اللي انا فاكراه كان اسمه ليو. كان هو ده الايكون بتاع اولمبيك جيمز هناك يعني، اللي هو واحد بتاع ميه وكان حد تاني بتاع فاير مش قادره افتكر اسمه ايه. زي الديك في كاس العالم. حاجه شبه كده. حاجه شبه كده. هو انت بتبصليش ليه؟ مستدفهني يا استاذ فاز؟ ايه ده؟ لا خالص لا بص مستني اشوف تعليقه على الديك بس مش طيب. قلت له حاجه زي كده. تمام ديك يعني. والله مش كان في كاس عالم كان في بتاع فرنسا 98. طب ما هو ما انا ايوه والله صح. ماشي طيب مش كده عادي. وبعدين بس طلعت فاهم بس تتأكد بس لو كنا انا بقول حاجه اي كلام. بس فهو احنا كانت لايك بنجيب حاجات لليو، بنجيب حاجات للكاركتر تانية كانت remember اسمها قوي. وكانت الجيمز كلها بعيدا عن ان انت you get to know the culture of each country which was pretty interesting. انت كمان بتكسب حاجة out of it، انت بتكولكت مع الماب اللي انت عندك يعني. ف it was very interesting, it was very entertaining. بس طبعا ما كناش بنروح يعني on ده في الاوف دايز بقى بالظبط. كان في الايام اللي ما عندكمش فيها بطوله بتروح، لان احنا كنا بنتمرن تمرينتين يعني 4 ساعات الصبح 4 ساعات بالليل في الاولمبيك فيليج. ما نطلعش بره فيها كل حاجه بقى. بس احنا قعدنا هناك اسبوعين. بكل ده في اسبوعين بس؟ اسبوع قعدنا قبليها عشان بنجرب الاراضي التابي يعني. البطوله اللي هنلعب فيها بنسميه تابي كده زي الارض اللي هي بس هي بتبقى معموله بطريقه معينه ان هي ما تبقاش ذات سليبري، وفي نفس الوقت سنه بنعرف نجامب اون نعمل ارض الحمام. لا انا عندي لما اخرج من الدش بس مش عارف مالي ومال الدش النهارده. السؤال حيوي بقى. طب انا اسف.
احكي لي عن اول يوم وصلتي للاولمبيك فيليج. I was in a complete denial. انا بجد يا جماعه حاسه اللي هو ده حلم مش حقيقي، اللي هو مستحيل ده بجد. انا الاحساس ده كنت انا ومعايا 5 تانيين من صحابي كنا نفس التيم، احنا بس شايفين اللوجو بالاولمبيك رينجز واحنا داخلين ومعانا بقيه الديليجيشنز، اللي هو احنا مش مصدقين ان احنا فعلا من احسن ناس في العالم، يعني انا من كل كونتيننت، فاحنا جايين، فاحنا اللي هو بالنسبه لنا الموضوع و the experience itself is undescribable، واللي هو فانتوا مش مجمعين. انتوا مش طلعتي مجمعين. من هنا، طلعتي انت والجروب من هنا من مطار القاهره ورحتوا هناك، ومن هناك بيحصل ايه؟ سنغافور بتنزلوا تلاقوا بقى دخلنا سنغافور، خدنا باص معين بقى تبع الاولمبيك فيليج، عليه وكانوا ال5 خدونا حلقات. بقى من هناك، فاحنا بنتفرج على البلد اصلا خطيره. انا بسمع عن البلد سنغافور بجد خطيرة. حلوه قوي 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 ونضيفه بزياده. فاحنا بنتفرج بقى اللي هو شايفين خضره وبتاع، حاجه مش عاديه، فستيل اكني ايه، انا مسافره عادي رايحه بطوله بره وبتاع، مش اولمبيكس بقى. فاحنا اول ما دخلنا بقى ومكتوب اولمبيك فيليج سنغافور 2010، دي بالنسبه لنا ابتدينا اللي هو كل واحده فيها اكسايتمنت مش عادي. واحده صاحبتنا اصلا كانت معايا بدات تعيط طبعا لو مش مصدقه. انا في الحاجات دي بارده جدا، انا تنحت بس بقى، اللي هو محدش بيكلمني دلوقتي، وكل أنا بس واحد بحاول افهم اللي بيحصل. والرياكشن بتاعه لا مش عادي يعني. بس لغايه لما اكتشلي بقى خلاص دخلنا، وكل واحد قعد بقى الديليجيشنز قسمونا، يقولوا لنا البلان، الانترنال بلان بتاعه الفيليج نفسها، لان كان في كذا صاله بنلعب فيها مش صاله واحده بس، ومره او مرتين في الاسبوع لو انا فاكره صح، كنا هي اللي بنروح نجرب بقى ارض الاولمبيكس نفسها يعني. بس فدي كانت بالنسبه لنا اول اسبوع اللي هو خلاص ابتدينا ندخل في المود ان خلاص احنا بنتمرن واحنا في الفيليج وتمام يعني بقى. انتوا من كتر التمرين تكنيكلي تلاقي ما فخلاص فيش وقت we got- تفكروا اصلا ان انتوا في ما الاولمبيكس بالظبط. ولا فين. طب وانتوا مفصولين بقى، pressure. بتشوفوش غير بتوع الجيمناستكس الايقاعي؟ لا طبعا تشوفوا بنشوف كله بقى، كله. بتشوفي بتاع الرمح معدي، كله محمد ما هي بتاع دي كانت بتاع لذيذه. الرمح معدي بتاع الرمح معدي، بتاع الروبابيك. تراك اند فيلد بتاع احنا ساعتها اسماعيل كان جلة. معانا- اكيد في واحد فريق. اسمه اسماعيل جلة مثلا. لا ما عدش علينا. عارفه الجلة؟ اكيد عارفه الجلة، ما ايه تهزريش ده؟ ازاي والله. ما تعرفش والله. الجله بجد؟ اولمبيكيه كمان. Man, الجلة I don't الجله know. معروفه مين أوي جلة؟ الجله دي. الجله دي الجلة اللي هي الولاد اللي هو بيقعد يلف أيوة. على نفسه ويقوم رامي مره واحده اوكي. غير القرص ده اللي بيبقى ماسك بتاع زي اسمه ايه زي الفريسبي، الامريكان، زي الفريسبي. مستر امريكا اسمه ايه؟ كابتن مستر أمريكا. اولمبيا. بتاع مارفل، كابتن امريكا. كابتن أمريكا. كابتن امريكا. ماسك بس على صغير كده، ماسكها كده ويقعد يلف ايه ده؟ ما كنتش العاب عارفه قوه. اسمها. ايوه ماشي. عارفاها بس ما اعرفش اسمها. الجله دي بقى اللي هي الحبل ده اللي ماسك في اخره فيه كوره، ايوه، كده. ويقعد يعمل أيوة، كده أيوة. زي النحله. اوكي. لا دي ما انتوا معلومة كلكم بقى جديدة. بتشوفوا بعض في الاولمبيك فيليج. احنا ما هي اللذيذ ان احنا كلنا بنinteract مع بعض، بنسوشيالايز، بنتعرف يعني معظم الناس اللي احنا تعرفنا عليها وقتها هناك كلهم من بلاد تانية، ومش شرط ان كلهم كانوا جمباز. وتعرفتوا بقى على ناس انترستنج؟ لا الناس كلهم، كل الناس جايه بفايب خطيره، كله مبسوط. مفيش vibe competition مرعب؟ مفيش مفيش كومبيتيشن، ان هو احنا خلاص اولمبيكس، احنا كلنا هنا اولمبيانز بقى. بس حتى ايفن ما بين الناس بس- بتوع نفس السبورت. honestly لا معانا احنا ما حسيناش بيتهيألي قوي في هيبقى الحتة دي. كومبيتيشن اكتر في السولو سبورتس. ده اساسي. الناس اللي بتلعب من غير تيم وعندها نرجسيه وبتاع، انا احسن واحد في العالم، غير فاهمك هم. طبعا. لو هي احسن واحده في العالم بس الاربعه اللي معاها مش حلوين، هي مش تبقى احسن واحده في العالم. احنا أيوة، عشان أيوة، كده فاهم داخلين قصدك. تيم مع بعض. بس دي بيحبوا حلاوتها بعض، لسه بصراحة. اصحاب لحد دلوقتي. لا في بوند مش Very, عادي. very طبعا. we close are more يعني. like family. عملتي تاتول اولمبيكس طبعا هنا؟ اخدت ختم. عملتيه في سنغافور؟ لا عملته actually بعديها بكتير. طبعا. عملتيه ملون ولا اسود كله؟ لا اسود. اوكي. مش بس- عايزه تلوني؟ عندي الوان فول ماستر. لا تمام. طب احكي لي كمان عن لما اكشلي عرفتي ان انت خلاص داخلين الاولمبيكس. عرفتي ازاي؟ احنا بنعرف من قبليها، بيبقى في وورلد كوبس، في وورلد تشامبيونشيبس بندخلهم، ولازم ناخد a certain ranking،
ومن البطولة الأفريقية يعني احنا أول ما عرفنا ان احنا طالعين خلاص هنتأهل للأولمبيكس كانت من تصفيات بطولة أفريقية طلعناها. ساعتها كانت 2000 و8 طول والله 2008 حسيت قلبي قال لي 8 كانت 2008 و2008 و2009 لازم نعدي الاثنين ولازم نرانك في الاثنين بالظبط. فهي اخر واحده دي بقى اللي هي كانت 2009 هي اللي بالنسبه لنا كانت خلاص اللي هي the final decision ان خلاص التيم اللي طالع هم دول. بس انا اصلا وقتها بالنسبه لي انا كنت ضايقت جدا لان انا كنت نازله as an individual ونازله في نفس الوقت جروب اكسرسايز. انا كنت شغاله الاثنين مع بعض. هو كله بيعمل كده؟ لا مش شرط. لا مش كله. لا المميزين فقط. بس الاثنين كنت في الاولمبيكس فيهم يعني كنت هتروحي الاولمبيكس فيهم؟ ما هو ما هي هم كانوا بياخدوا اول 3 في رانكينج كانديفيدوال في الفردي. اول 3 دول بياخدوا منهم والثالثه بتاخد الثالثه والرابعه بيبقى بياخدوهم بقى للجماعي اللي هو اللي احنا فيه. فهي had a very bad luck وقتها وكنت متضايقه بقى جدا فما طلعتش من الرانكينجز بتاع الفردي. فاخدوني في الجماعي. انهيار بقى ساعتها وكنت متضايقه جدا وعش ايه لغايه لما بجد طلع ان قرار ان انا اصلا رحت فعلا جماعي كانت احلى حاجه حصلت في حياتي. لان جماعي في الجمباز ان جنرال بيبقى في حته تانية خالص عن الانديفيدوال participants in general. يعني as an individual انت بتنزل بتلعب روتين بتاعك خلصت طلعت انت مسؤوليتك انت نفسك وخلاص. عايزه اعمل حلو هعمل حلو عايزه اوقع هوقع عايزه اخيش الدنيا خالص it's all my responsibility. انما التانية حلاوتها ان it's في harmony بقى في team work في team spirit. بنبقى بتتعلم يعني ايه ان احنا فعلا بنكولابوريت مع بعض كلنا بنكمل بعض. حد واحد بس موده مش لذيذ بيأثر على كله. حد واحد بيسيب الدنيا تبوظ هو انت بوظت وبهدلت التيم ورك بقى اللي هو في كل فدي كانت حلوة قوي. بس من اصعب الروتينز اللي بتيجي بقى تحكيم وايز يتحكم. فعشان كده بيبقى الجماعي in general بطولاته مميزة قوي. يعني في ناس all over the world بيروحوا بطولة الجماعي مخصوص ايا كان بقى World Championship او World Cup كله عايز يروح يتفرج لان هي بجد شكلها حلو قوي طبعا. والروتين ما بتبقاش دقيقة ونص زي individual هي بتبقى 2.5 دقيقة وبتبقى more complex فيها حاجات معينة يعني كده like collaborations exchanges حاجات دي بتتعمل بالأدوات بتخلي ان الروتين جامده يعني وألذ للعين اللي بيتفرج بتهيألي طبعا very entertaining يعني very entertaining. انا لما بتفرج على الجماعي دايما بيفكرني عارفه لما تشوفي مثلا حاجات زي سيرك دو سولاي. ايوه يس هي ده حقيقي اقرب حاجه ليها. يعني وبعدين يعني اصلا ساعات بصراحه بستحرم ان لما حاجه زي الجمله الجماعي ايوه صح شايف ما بستعمل الجمله لا لا عاجبني ان هو خلاص لا خلاص شغل لي جمله والنبي ارقص عليها شويه. بحس ان بستحرم ان هي ما فيهاش مش مصروف وراها برودكشن لان هي technically speaking هي كانها سيرك دو سولاي بس من غير برودكشن. فتحس ان هو واخد كتير قوي من الباور اللي هي ممكن تروح له. يعني ده الفرق اللي بحسه شويه ما بين الجمباز الايقاعي والمثلا السكيتنج الدانس سكيتنج ما اعرفش بيسموه ايه. اوكي ان هو شويه تحسيهم بيبقوا سنه بسبب اللايتس سنه تحس ان هم بيحاولوا يديله شويه كونتكست. فاهم قصدي different touch of art بيكمل الجمله. بس هقول لك حاجه احنا ما ينفعش يتعامل معانا كده لان احنا من كتر ما الادوات بتاعتنا بتبقى في الهواء. انا لو في اي نور مختلف طبعا مش هعرف امسكها هتقع علينا. فايتس very important ان يبقى يعني حتى احنا لما بنروح نجرب الارض احنا لازم نشوف السقف فوق فاتح ولا غامق. واو. عشان لو هو غامق ولو الاداه بتاعتي اوريدي لفاها بحاجات معينه واو. الوانها غامقه لا محتاجه اعمل حاجه ان انا اقدر اشوفها لما اجي ارمي الاداه عشان اعرف امسكها تاني او فايس فيرسا. فبيبقى مهم قوي بلس اللايت مهم جدا ان يعني لاتس احنا بنلعب في سكوير السكوير ده يبقى الاوتلاين بتاعه النور جاي ما يبقاش من فوق بالظبط لان لو رميت وعيني ضربت في النور عادي ممكن الاداه تقع عليا. ولما الاداه تقع عليا يعني في حاجات ممكن
تعورني في حاجات لا يعني الصولجان مثلا خطر. كنت لسه هقول لك مره وقع عليا وانا بلعب كانت وقعته بفورة. طب لا، السؤال بقى بس- طالع من سؤالك، انا فصعب عجبني قوي يعني. السؤال بتاعك ده، سيرك دو سولاي وان الكوريوجرافي مستاهل طبعاً. برودكشن اكتر وكده. ماليش دعوه بقى انت مصريه بتلعبي من مصر من مره، يعني انت كواحده رحتي الاولمبيكس وعملتي جيمناستكس، يو اوريدي هاف الموهبه وبقالك سنين يعني طفحتوا كوتا. فاهمه الكوتا الصولجانه لحد ما عملتي اللي انت عملتيه ده. انت رحتي الاولمبيكس، خلصتي الاولمبيكس، طلعتوا كام؟ كان التاني. بيرفكشن يعني، دخلتوا الفينالي اوكي، يعني كان ممكن تبقوا احسن ناس في العالم بجد صح في 2010. بعد الاولمبيكس بقى كواحده بتلعب جيمناستكس وعندها كل المواهب دي، هاو كان تقدري تستعملي اللي انت اتعلمتيه في حياتك ده ازاي غير انك تبقي مدربه؟ يعني محكمة، وهو ده اكتشلي يعني اللي انا شغال عليه ايه دلوقتي. الاوبشنز يعني؟ ما هنتكلم عليها، بس قصدي ايه يعني انا متخيل بره ممكن حد يروح يبقى عايز يشتغل في سيرك دو سولاي. ممكن لا طبعا. على فكرة ده اوبشن برضو وارد، بس مش هيبقى قوي في الفيلد بتاع الجمباز. يعني they will use الاكسبرتيز بتاعتك as a gymnast عندهم في الكوريوجرافي بتاعتهم بقى. you're flexible، هياخدوك في حتة في اللقطة اللي هتبقى فيها flexibility show معرفش ايه، تستخدم ادوات بطريقة very unique، هياخدوك في الحتة دي. يعني انا اي حد طالع من جمباز ايقاعي او فني كولاد حتى، لا بيبقى ليهم edge مختلفة تماما عن اي حد بيلعب اي رياضة تانية، لان انت you started from the very from the bottom of it and you build upon it كل سنة كل شهر كل شوية، مش سهلة خالص. فطبعا في سيرك دو سولاي طبعا هيستخدموا حد زي دي، بالعكس ده بالنسبة لهم هيبقى شخص very potential طبعا كمان very عشان عنده potential. الديسيبلين. discipline the coordination. احنا throughout الجمباز انت بيخلينا نركز في every single detail بتحصل حوالينا، ان لو حاجة جاية من هنا هعرف امسكها، حاجة جاية من هنا في نفس الوقت، ففي coordination كده مش عادي. plus you feel the person. كنت بعمل تيست بس ما قلت عشان انا قلت حسيت اني قاعد مع باتمان فقلت اجرب. لا بس بتكون ماتريكس. لا بهزر قول بس فاهم في حاجة لا، جاية. كملي انا جاي اتفه. بس لا انا متخيل طبعا انتوا بتبتدوا تقريبا من وانتوا عندكم 4 سنين. يعني 4 سنين حتى كده متأخر، يعني من 3 سنين ونص this is the perfect age. 3 سنين سن ونص. لان ده السن الجسم البيبي او الطفل لسه بيبتدي يتكون، فانك تبتدي معاه flexibility والليونة دي ومن السن ده احسن بكتير، لان كده واحنا كلنا عارفين كل ما بنكبر كل ما البني ادم بيبقى more stiff. بس مش 4 سنين صغير، حتى في الباليه بيقول لك لما مش عارف ايه اللي بيحصل في صوابعهم. لا ما هي دي related لده، ما هي انت بس ده مش خطر؟ لا بجد؟ ما انت بتاخدها gradually، مش ايه اللي بيتكسر وايه اللي اصابات ملاعب. مش بيمسكوا رجل بنتي وعامل. انا دخلت بنتي بس فني مش ايقاعي. اوكي. هي بقى لها دلوقتي 6-7 شهور مثلا، هي عندها 5 سنين، فابتديت اقول لي 4 سنين ونص مثلا لتس ايه. عايز اقلبها اصلا ايقاعي، بفكر جديا اقلبها ايقاعي. حاسس ان هي هي عشان بتحب الرقص زي عينيها، فانا حاسس ان هي صولجان بقى، صولجانات بقى في الصبح في الليفينج. عامة انتوا ممكن جدا تعملوا الشيفت ده، بس you need to make sure كفlexibility wise الموضوع مش هيساعدها ولا لا. يعني دي بتبقى من الحاجات المهمة قوي في الجمباز الإيقاعي. يعني أنا مثلا يعني بتبقى أكتر ولا أقل من الفني؟ لا بتبقى أكتر. واو. الفني مش محتاج فيها flexibility قد ما الجمباز الإيقاعي محتاج، لأن معظم صعوبة اللي هي a certain element بتبقى في الروتين هي كلها based on flexibility. كلها أجيب رجلي هنا فوق فبكون فاتحة رجلي 180 degrees، دي مثلا صعوبة. أنط في الهواء وأعمل split، ارجع بظهري ورا زي بريدج كده،
it's back flexibility. فهي كلها عبارة عن حاجات دي. انا كنت بفتح 180 برضه على فكره، كنت بلعب تايكوندو. ايوه ما بالظبط هي نفس الحاجه. بيحطوا كرسيين بلاستيك اللي هم البيض بتوع النادي دول، أيوة. عارفهم بتوع ولا السنتر فورد. سواك. لا هو ده التسخين حط بتاعنا. رجل هنا ورجل قدام هنا، رجل ورا. يبقى المدرب يقوم معدي آه. بس يدوس عليك بصباعه. احنا كان بيحصل احنا ده كان part of التسخين الديلي، التسخين بتاعنا. وقعدتي بجد؟ قد ايه بتلعب؟ يعني قعدتي من 4 سنين قد ايه ان انت بتلعبي فعلا dedicated؟ my entire life لغايه واو. كام 2015 لغايه 2016. يعني انت من اول ما فيش في النص فتره بطلتي شويه؟ لا من خالص. 3 سنين ونص داخله كل يوم كنت بتلعبي كل يوم ولا كم يوم في الاسبوع؟ كنا 6 ايام في الاسبوع. 6 ايام في الاسبوع من وانت 3 سنين ونص؟ لا يعني يعني طبعا مع كل سنه بتفرق، يعني بتقعدي اول ما تزودي؟ بتبتدي بتبقى 3 هي ايام غالبا مش فاكره اصلا هي 3 بعد سنين كده. ونص كانت بتروح قد ايه. لا بس 3 سنين ونص دي بس 3 سنين دي 3 ايام في الاسبوع. اوكي. بعد كده كل ما بتكبر كل ما بتزيد، بلس بيزيد الاورز كمان. طب يعني ممكن اي حد يخش الاولمبيكس؟ يعني دلوقتي بالنسبه للبنات المصريين، انا بكلم البنات عشان انتي بنوته، البنات شفت البنات، البنات المصريين اي حد بيلعب رياضه از ات ايزي؟ يعني ممكن تقول لهم ان هي سهله ان هم يروحوا الاولمبيكس؟ مش سهله انه لو اشتغلوا بجد هيروحوا الاولمبيكس، ولا في حاجات مستحيل؟ لا ما فيش حاجه مستحيل، بس it requires dedication commitment مرعب. و consistency level مش عادي. فبالتالي عادي. بتساكريفايس حاجات كتير قوي في حياتها وما لا لازم حد يكون willing ان هو بجد هي sacrifice quite حاجات كتير قوي، وكلها is equal happiness. يعني اللي هو صحابي كلهم خارجين، صحابي كلهم مسافرين، رحلة مع المدرسة، رحلة مع الجامعة، whatever الحاجات دي كلها. لا طبعا لازم give up on يعني. بس انت لازم كنت أكون بتلعبيها، mentally- انت كنت حاطه في دماغك ان انت عشان عايزه في الاخر توصلي لحاجه معينه ولا بالظبط. انت خلاص وصلت في الاخر لمرحله ان هي that's my life، انت انا كل يوم بروح التمرين؟ It became a lifestyle. It became a lifestyle for sure. يعني it's a good lifestyle. قد ما هي كانت صعبة بجد. كنت بحس ساعتنا احنا في الجيش، تمارين وكامبس بالثلاث شهور برا مصر، وما فيش ما اشوفش اهلي كتير، كنت على طول مع الفريق بتاعي. قد ما بجد it's worth it. It's worth this journey. ان انا كده من وانا صغيرة انا my aim my goal is نفسي اروح الاولمبيكس، نفسي بتفرج عليها من وانا صغيرة. فانا اللي هو بدأت فيها وداخلة وانا one day I'll reach it. واهلك مشجعينك؟ اهلي مشجعيني. ما دي حاجة مهمة قوي. في حد بقى اهله ما كانش مشجعه؟ لا انا متخيل ايه، متخيل ان مثلا ممكن يبقى حد يجي له فرصه ويجي له ان هو يطلع الاولمبيكس، وبعد كده اهله يقول له لا والله يا معلم ما هتقعد تذاكر. لا ما اعتقدش ان حد هيعمل كده. لا مش هيوصل لمرحله لان عشان اهله يوصلوا البني يعني صح انت عارفه اكتر مني اكيد. لا لو حصل ان حد وصل لمرحله ان هو اصلا اترشح للاولمبيكس، ده معناه ان هو اهله اصلا حاطين معاه كميه وقت وديديكيشن ان هو يروح التمرين. بتتكلم مثلا في 8 و9 ساعات في اليوم. 100%. مفيش بقى جو الافلام ده اللي هو الواد بيروح من ورا اهله يتمرن بقى وبعدين يبقى لعيب كوره فشيخ فيجي يطلع بقى يقولوا فيلم العالمي وبتاع. لا هتبقى لا انا عايزك تبقى دكتور سنان. لا يا بابا يا بابا انا عايزيني في البرازيل دكتور سنان في الكوربه. مفيش حد من صحابي في الكوربه مش في الكوربه الكوربه انت عارف عارف ايجار العياده في الكوربه كام؟ انت مجنون يا ابني. كوربه يالا بتاعت الانجليز زمان. لا بس ده احنا بنودي بنتي يومين في الاسبوع او 3، وكل مره ساعتين بنفضل قاعدين في ساعتين في النادي. ولو قالوا لي الاولمبيكس فاهم هشحنها بكره الصبح اصلا. الاولمبيكس هي اصلا. بس انت متخيل بنتي هتجيلها الفرصه ان هي تطلع اولمبيكس اللي كل العالم كله بيكون مستنيها كل 4 سنين عشان تتفرج على احسن لعيبه في العالم كله في الرياضه دي، واقول لا مستحيل طبعا. الافلام اللي احنا بنشوفها، طب بيعملوا الافلام دي ليه لو احنا مش بس انت تفتكري الناس فعلا عارفه قد ايه الناس اللي بتروح الاولمبيكس دي هي فعلا احسن ناس في العالم؟ انا ساعات بحس الناس مش مقدره، يعني الناس مش متخيله
حجم ان حد كلمه ان حد بيقول انا رحت الاولمبيكس دي قد ايه دي حاجه محتاجه شغل مش بتاع بني ادمين، ده هو شغل في ليفل تاني خالص. بس هقول لك هما يعني throughout الاكسبيرينس عامه لا هما بيكونوا عارفين ان الاولمبيكس is a big thing. أوكي. لا ده حوار اوكي بس ما بيكونوش فاهمين بقى البروسيس كله بيجي ازاي. هي دي فكرة، ما بيكونوش aware او اللي هو هتمرن كل يوم انا لو شاطر تمام وجامد وكويس وبريتش الليفل بتاع 1 2 3 هروح اولمبيكس. بس لا هي it requires a hell of work and effort. يعني let's agree ان اي شغلانه او اي رياضه او اي نجاح الواحد بيحققه بيبقى عالمي وبيقدر ياخد منه سواء شهره او فلوس او حاجه، ده بيتطلب حاجات كتيره جدا ويوجولي الناس ما بتبقاش شايفه الحاجه دي. طبعا زي يعني ابسط مثال زي الممثل مثلا او السيلبرتي ده، كل الناس يا عم انت بتخش تقول كلمتين في دقيقة في المسلسل بتاخد ملايين وبتاع، مش عارفين ان اصلا الممثل ده عشان يعمل 3-4 مشاهد بيقعد 20 ساعة عشان اصلا يوصل وياخدوه في مشهد. ده بقى لا ده حاجة تانية، بس قصدي كمان. حتى لما بيوصل بيتمسح بكرامته الارض وفي الاخر بياخد 2% من اللي الناس فاكرة ان هو بياخده، فاهم؟ بتصب في كل حاجة، اولمبيكس في رياضة في شغل في نجاح صح. اي حاجة كل اللي دماغ الناس ده تايمز 100 عشان لا صح. انا بس الحاجة الوحيدة اللي بحسها بس في الاولمبيكس بالذات it's a little different ان هي دايما الاولمبيكس دايما let's say for example مثلا حد سيرك دو سولاي let's say انا النهارده معجب هو سيرك دو سولاي اقرب حاجة للريدماتيك جيمناستكس. لو حد مثلا وصل النهارده ان هو بقى في جروب مصري بيرقص في سيرك دو سولاي، مصر كلها هتبقى بتتكلم عليه for years سنين وسنين قدامه، هيبقى بالنسبه لهم ده فخر العرب يعني. versus ان ممكن حد يكسب الاولمبيكس هيتشهر لمده سنه، ده حقيقي خلاص على كده. الحته دي دايما الاولمبيكس واي ثينك انا دايما بلوم الاولمبيكس نفسها فيها مش البلد يعني، عشان الاولمبيكس ما اعرفش ايه السبب ان دايما هل هم مش بيسبورتوا الاثليتس بعد ما بيخلصوا، مش بيحطوهم في بروجرامز معينه ان هي بعد كده تسبورتهم. انا مش عارف ايه بصراحه ايه اللي مختلف في الاولمبيكس دايما. يعني النهارده لو واحد كسب اي بطوله UFC مش عارف بوكسينج، ان هو النهارده مايك تايسون كان اولمبيان دخل الاولمبيكس، بس هو ما اتشهرش غير لما كسب الWBC اللي هي العادي البروموشن الطبيعي. فدايما الاولمبيكس تحسها كده واخده كده حته مع نفسها ان هي تاني البلد مش يعني انا حاسسها البلد اكتر من انتوا. ايه اللي حصل معاكم؟ لا هي البلد هي البلد اكتر يعني. رجعتوا المطار لقيتوا بقى ناس وكده؟ اول ما رجعنا يعني كان طبعا الدنيا كان فيها it was booming فترة. فريق جمباز منتخب مصر اللي طلع ومثل مصر في أولمبياد سنغافورة. قعدت كده فترة طبعا أخدنا يعني جالنا the welcoming. أصلا المطار كان طبعا حاجة خطيرة، وكان ساعتها وزير رياضة اللي استقبلنا وكمان عملوا لنا زي لمونا كلنا تاني، وعملوا لنا تكريمات كتير ومكافآت والحاجات دي كلها. احنا واللي كانوا معانا في نفس الديليجيشن اللي برضو حققوا ميداليات. and then يعني قول مثلا سنة سنتين وبعد كده الموضوع نام تاني. طيب ليه مش بتاخدهم الفرق دي تفضلوا مركزين معاهم ان هما دول اللي يكملوا معاكم، او تستخدموا مثلا في اللجنات الفنية بتاعت الجمباز في التحكيم، او مثلا في الاتحاد الجمباز، او ليه ما يتحاولوش انكم تدخلوهم في الاتحاد الدولي وقتها الكونتينيتي بالظبط. بس انت اول سنة سنتين اخدتوا حقكم بصراحة ان اخدتوا حقكم ويور ابريشيتد وريكوجنايزد وكل حاجة بلس كمان من بره. يعني احنا في الجمباز معروف ان احسن بلاد بتلعب جمباز وهم ابطال العالم على طول رانكينج اور تاني بيبقى روسيا وبيلاروسيا وبلغاريا. مين ال3 بلاد دول اللي هم بيلعبوا على الاول والتاني على طول، بس روسيا از ذا توب. فاحنا حتى الكامبات بتاعتنا يعني كل المعسكرات وكل الحاجات اللي كنا بنعملها بريبس للاولمبيكس كانت في روسيا.
وكانت رئيسة الاتحاد في الروسي هناك من اهم الناس في الاتحاد الجمباز الانترناشنال العالمي يعني the global. كفاية هما جم وصلوا اللي هو they recognized us ان هما كمان they have mentioned ان team Egypt is the second Russian team. فدي واو. بالنسبة لنا كانت ايوه لا دي از بيج دي طبعا دي حاجه يعني كبيره دي كانت جدا حاجة اللي هي هو شهاده ما كناش- اعتز بيها وكده بالظبط يعني حتى ان هي تتقال كده والناس كلها تقول كده. حتى على الويب سايت بتاع الاولمبيكس موجود دلوقتي Olympians names are already في الويب سايت ده وبيقول لك كل واحد participated في بطولات ايه والكلام ده. انا بحس ان بره هما بيستغلوا كويس قوي الاولمبيانز بياخدوهم مثلا اتفه حاجه مثلا بيعملوا اعلان for fitness inspirational thing by an Olympian او مثلا مايك فيليبس مثلا بيستخدموه في حاجات على طول ان هو he's featured في اعلانات featured في حاجات ليها دعوه بسبورتس وير حاجات ليها دعوه بالاتحاد السباحه مثلا عندهم او they know how to continue this journey معاهم مش بيقتلوها. حتى لو بطل هنحكم هنا احنا في مصر وقتها الحتة دي عندنا كان a bit behind. انا مش هقدر انكر ان دلوقتي لا احسن بكتير لاني انا دلوقتي مثلا لا I do have the chance زي ما انا حاليا from this point لا انا بذاكر وبمتحن امتحانات عشان ادخل الاتحاد التحكيم الدولي عشان ابقى later on لو نجحت ابقى اقدر مثلا ادخل اروح احكم بطولة عالم او احكم في اولمبيكس بالظبط. فدي حاجات هما دلوقتي شغالين عليها. مدربين مثلا يعني انا اول ما سبته خلصت وكنت طلعت جامعة برا وكملت عملت سمستر برا. ساعتها طلبوني امرن هناك فريق الماني في المانيا بس كانت بمساعدة رئيسة الاتحاد وقتها هي اللي مثلا she pushed for it فساعدتني. انا ما كانش في بالي حاجة زي دي. لما رجعت ابتدوا اللي هو لا احنا عايزين مدربة المنتخب تبقى اولمبيان اللي هم طلعوا كذا او حد محقق حاجة كبيرة. فبدأوا من هنا الموضوع ده يconsiderate شوية. لا فعشان كده لا هي it's based on the country not on the Olympic Committee. انا يعني 100% اللي انت بتقوليه انا معاكي فيه بس شويه يعني حتى برضه في امريكا let's say انت قلتي مايكل فيليبس رايت. مايكل فيليبس عشان كسب الاولمبيكس كم مره بتاع مثلا 50 مره مثلا. هو اصلا تقريبا خلاص بتقولي سباحه هو مايكل فيليبس مفيش غيره اصلا. يوسين بولت مثلا في الجري هو بولت مفيش غيره. فهي في ليفل كده معين بتفرضي نفسك ان انت on a mass scale ان خلاص الناس كلها عارفه ان ده الايكون بتاع كده. هو اولمبيكس بقى مش اولمبيكس ده هو الايكون. بس هقول لك حاجه سوري هقطعك بس لا. فريده عثمان مثلا ما هي شيزون اولمبيين وبتكسب ما هي مصريه بس امريكا مثلا بيعملوا لها قلبان اكتر ما مصر هنا بتكون عامله. انا معاكي في دي طبعا 100% ان مصر لسه سبيشالي كمان في الرياضات اللي هي تكنيكلي شويه تعتبر جديده على مصر اصلا. انا معاكي 100% بس اوفرول الاولمبيكس في كل البلاد مش بتدي الحق behind الاولمبيانز زي ما الناس متخيله. يعني انا بقول مثلا اولمبيان المفروض من اولمبيان ده لما يبقى انا خلاص بقيت جولد ميدالست اولمبيان المفروض ابقى خدت فلوس اصلا تقعدني سنين في البيت اصلا ده مبدئيا. يعني انا لو كسبت النهارده بطوله برايفت بس بطوله كبيره غالبا هتعملي فلوس هتعملي ملايين مبدئيا يعني. انما في الاولمبيكس most probably لا. فحتى في دي عشان كده بقولك ساعات بلوم الاولمبيكس نفسها ان ازاي ان انتوا عندكم احسن ناس في العالم وستيل انتوا مش بتدوهم حتى الفاينانشال ريكوجنيشن اللي هم المفروض يعملوه. اوكي فاهمه قصدي انت والله. والاولمبيكس دي يا باشا زي الصيت ولا الغنى هي كده هي اكتر عامله يعني انت ممكن من الاولمبيكس تبقى عندك الصيت فتخش البطوله الفلانيه فتكسب فتعمل الفلوس المعينه. في حاجات كتير قوي في حياتنا بتبقى اكسبوجر واسما وتوديك في حتت كتيره قوي بس ما بتديكش الفلوس اللي انت بالظبط كده. هي بالظبط كده. We love you جوزة. You more. Thank you والله for having me. This so role model لكل السبورتيف girls in the country. ايوه طبعا. Thank you.
فحياتي كانت عبارة عن office hours عادي جدا، وبروح نطة بقى على طول. the thing I enjoy the most is fitness, working out، الكلام ده كله مع بيفت. or في الأكاديمي بتاعت جمباز الإيقاعي في نادي الجزيرة، بس البرانش الجديدة اللي في أكتوبر. I love kids so عاملاها لهم يعني مين يعني. البوت كاسترز